السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله اموركم كلها تكون بخير وعلى خير. كي غاديين مع سيدنا رمضان؟ وصلنا النص، غاديين تبارك الله، سبحان الله دغيا كيدوز. رمضان الجو ديالو زوين بزاف الصراحه، ما تنسخاش انا بيه، يعني ما تنكرهش انه يبقى العام كامل هذا الشكل ديالو، هذا الجو ديالو، التوقيت ديالو. المهم جبت لكم هميسات جداد، الناس اللي باغيين يشريو العيد، باغيين يشريو ريوسهم، باغيين يشريو وليداتهم. المهم راه كاين هميزات جديدة عند الاخت سميره، غنبقى نحط لكم فيديو كل مرة ان شاء الله. فشوفوا لي البنات هاد القفيطات واعرين، توب فن، شكل فن، يجيو هكا للدار العيد ولا حتى العشيات ولا الليالي الرمضانية عارضين على شي حد، راه كيجيو واعرين في اللبسه البنات، وفيهم les tailles يعني كتار وواسعين، يعني حتى تتكون taille L مثلا ولكن راه واسعة، وفيهم لوينات زوينة كما شفتوا. بالنسبة للقفاطات الثانيين فها هما تيكون عندهم هذاك الطريزات في الصدر وطريزات في الايد، لون واحد، واللوان تبارك الله تيهبلوا، مشعشعين زوينين ويعني high class صراحة. المهم البنات راه الاسعار و les tailles تيخربقوني دابا حيت الانترنت شوية ناقصه، فكيوصلوني التصاور كيبقى مع الاسعار القدام. فقالت الاخت سميرة، قلت ليها شوفي انا ما غاديش نبقى نقول les tailles ونقول الاسعار حتى يتواصلوا معك البنات، وديك الساعة هما غيسولوك وانتي تجاوبيهم. فالبنات اللي باغا كيف ما العادة شي حاجة تواصل معايا فيسبوك سعديه زكا او لا الانستغرام سوا ديليس، باش غنعطيها ال numéro ديال الاخت سميرة، وديك الساعة تسولها على اي حاجة بغات، على الالوان، على les tailles، على les prix، على كيفية التوصيل. راه الاخت سميرة ما كتوصلش غير في واد زم، كتوصل حتى برا واد زم. ايوا هادو هما الشكيلات ديال القفاطن، شوفوا كيفاش دايرين، شوفوا هاد الكحل شحال زوين والله العظيم البنات الا فنين، ويجيو هكا يصلحوا العيد، يصلحوا ليلة القدر الا كنتو عارضين على شي حد، الصراحة زوينين بزاف. وكنعتذر على هاد الصوت، راه باقا شاداني حساسية، واخا ما خليت ما شربت الصراحة، شربت السيروات، شربت العشوب، شربت كلشي. المهم هاد الصوت راه دابا مرافق ليا، تنظن انه صوتي تبدل، صوتي كبر شرف معايا. المهم البنات فهادو اللوينات ديال هاد القفاطن كيحمقوا كيهبلوا الصراحة واعرين. ندوزو للقفاطن رقم 3، شوفوا لي هاد الشكل حتى هو باللوينات مخططين، وبهداك الديكور حتى هو بهاديك السفيفه اللي كاينه في الصدر، وعاود عندهم حتى هما فيهم taille واسعة، يعني كيجيو واسعين ماشي لاصقين على الجسم، او لا تيكونوا دوك عرفتي دوك القفاطن او لا دوك البيجامات اللي تيكونوا مضيقين ديال المعمل. لا البنات هادو واسعين وافي فيهم الثوب، تلبسيهم واخا تكوني غليظة بزاف راه كيلبسوا وكيجي شكلهم زوين. شوفوا غير اللوينات بعدا كي دايرين، اللوينات غيبينوا لكم العربون وغيبينوا لكم انه هاد القفاطن ماشي ديال المعمل، راهم خدمة متقونه البنات. وشوفوا ليا هاد اللوينات عاوتاني الجداد، وهاد اللوينات الصيفيين، هادي بيجامه قفطان، هادو كيتلبسوا في الدار، جاو عندكم الضيفان في الصيف كتحشمي انك تلبسي مثلا نصكم اولا دايرة الحجاب، فهادو البنات كيجيو زوينين بزاف، شكلهم واعر، فيهم هذوك الدريسات في اليدين صراحة شكلهم واعر. شوفوا غير اللوينات بعدا كي دايرين، اللوينات فنين، راه ما تلقاوش هاد اللوان في شي قنت اخر من غير عند الاخت سميرة، الله يسهل عليها ان شاء الله الرحمن الرحيم. فشوفوا لي عاوتاني هاد اللوين وهاد الغوز، عرفتوا شكله واعر في اللبسه زوين بزاف. وندوزو للقفاطن، تنظن هاد رقم 5، هادو شوية مشارجين، يعني هادو ديال الحضور او لا مثلا ديال العيد، او لا مثلا عندك هكا شي عراضه ديال شي ناس مفخمين، شي ناس زعما بغيتي نيت تباني عليهم. فشوفوا كيفاش دايرين، فيهم الخدمة من الفوق حتى لتحت، وفيهم هذاك الديكور في الكتاف، وعندهم الحزام، شكلهم حتى هما واعر، لويناتهم واعرين. غادي تشوفوا اللوينات كاملين اللي صيفطت لي الاخت سميرة، وراه هي ما كترسلش ليا كلشي، راه كترسل يعني تترسل تقريبا كاع الالوان، ولكن تتخلي شي حوايج لان بزاف تيكونوا عرفتي التصاور تبارك الله الغرق. راه تنحط دابا راه هادشي راه تقريبا غير 5% من داكشي اللي رسلات ليا، انا تنقول لها كل هكا مرة نحط. شوفوا ليا الليموني، وشوفوا ليا ال fuchsia، وشوفوا ليا ال rose، شحال واعرين البنات، انا هبلوني بعدا، لوانهم كلهم زوينين. وكما العادة راه la taille واسعه، راه تلبسي زعما يعني تلبسي مرتاحه، ماشي دوك البيجامات ولا القفاطه اللي تيجيو مضيقين، واعرين الصراحة والله الا زوينين. وكيف ما العادة الغرق ديال الالوان تبارك الله، كاع الالوان اللي طيح لك في البال واللي ما طيحش لك في البال. هاد اللوين حتى هو شحال زوين، داير بحال ال rose bébé، زوين بزاف هاد اللوين. وحتى هذيك السفيفه اللي في الوسط تتبان زوينة ماشي سواقيه. عندنا عاوتاني هاد الشكل الجديد ثاني، لويناتو هكا مبهجين وكيبري حتى هو بالعماره وبالزواق. شوفوا لي اللوينات، هذا راه بحال موبره خفيفة، موبره ديال الصيف ماشي موبره ديال الشتاء. البنات اللي بغات تعرف les tailles و les prix مرة اخرى غنقول لكم تواصلوا معايا في الفيسبوك السعديه زكا، وفي الانستغرام راه ما غيتلفكمش انستغرام سوا ديليس، سوا كيف ما مكتوبة القناة ولكن ديليس ماشي سوا تيفي، سوا ديليس. شوفوا اللوينات كي دايرين، لويناتهم زوينين بزاف متنوعين، عندهم الحزام، يعني بغيتي ديرهم بالحزام مرحبا، بغيتي تحيدي الحزام كتبقاي حره. شوفوا تاني هاد اللوين، وكيف ما قلت لكم راه غادي ان شاء الله ترسل ليا تصاور ديال الحويجات ديال الدراري الصغار، ونحطهم لكم ان شاء الله بالنسبة للناس اللي مهتمين بالحوايج ديال العيد، يعني على حسب الدراري الصغار. ولكن العيالات نصيحة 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 من وزارة الصحة، شريتي لولادك حوايج العيد، شريتي انت لراسك حوايج العيد، باش الوليدات يفهموا بالله راه حتى انت انسان، حتى انت تتلبسي، حتى انت تبغي تبدلي، حتى انت عندك متطلبات، عندك احتياجات، عندك رغبات. صافي ضروري الا شريتي الوليدات تشري حوايج حتى انت، نصيحة والله العظيم. فهنايا عندنا جليلبات من الام وبنتها، فيهم les tailles وفيهم العمر، غير هما العمر شوية ماشي صغار بزاف، يعني شوية كبار. فشوفوا الشكره تماما بحال ديال الام بحال ديال بنتها، يعني هي تجي جلابه واسعة وفيها الفرافر من التحت وفيها الخراط وديك سميتها ديال الفضة، شتي تسمى كاع مشات ليا سميتها. المهم هذيك الديكور تيكون في اليدين وتيكون في التحت، وتا هي فيها اللوينات كيف ما شفتوا. بالنسبة لاخر يمكن article فهو هاد جلالب، هما جلالب قفاطن ممكن تخرجي بيهم، ماشي زعما غير ديال الدار، هما تيبانوا بحال القفطان ولكن راه تقدري تخرجي بيهم حيت فيهم الخراط. كما عقلتو شحال هذا كانت الجلابه اللي فيها الخراط واخا ما تيكونش فيها القب كنخرجوا بها للزنقه. هادشي شحال هذا البنات ديال الالفينات لهنا راه ما غاديش تعقلوا عليهم. المهم عندهم هذاك الديكور ديال الايد بالثليجه واللون موحد في القدام. ايوا البنات شوفوا الديكورات والشكل، مهم راه تبارك الله الالوان ناضين وفنين كيف ما كتشوفوا. كاين ال gris، كاين الاحمر، كاين ال rose، كاين الخضر، كاينين انواع والشكل ديال الالوان. وهذاك الثوب ديال الثليجه شحال زوين، عالم زيناتو كيحمق الصراحة. يعني هادي جليليبه ولا قفطان ممكن ديريها اللي بغيتي، ممكن تخرجي بها ديري شال ولا بلا شال تخرجي بها عادي، وممكن تلبسها كقفطان في الدار. شوفوا لي هاد الخضر شحال زوين تيهبل والله الا العظيم زويناتو. ايوا البنات تنظن ان هذا هو اخر article، تنظن انه هذا نهاية. تواصلوا معايا كيف ما قلت لكم، وكيف ما العادة تهلاو ليا في راسكم، دوزوا رمضان ان شاء الله بالصحة والهنا، ونساليوه ان شاء الله بالصحة والهنا. خليت لكم الراحة، السلام عليكم.